تخيل معايا المشهد ده، نهائي كأس العالم، الدقيقة 93، النتيجة 1-1، لاعب يسقط داخل منطقة الجزاء، الجماهير تصرخ بلنتي، اللاعبون يحيطون بالحكم، الملعب يشتعل. لكن المفاجأة إن مفيش حكم أصلا، مفيش صافرة، مفيش فار روم، مفيش بشر، فقط نظام AI ضخم، كاميرات، سنسورز وخوارزميات بتحلل كل شيء في أجزاء من الثانية. وفجأة يظهر القرار على الشاشة العملاقة، نو بيناليتي، بدون نقاش، بدون اعتراض، وبدون أي مشاعر بشرية. وفجأة السؤال المرعب يبدأ يظهر: هل اقتربت كرة القدم من اليوم الذي تختفي فيه صافرة الحكم البشري للأبد؟ متابعينا الأوفياء، تحياتي، أهلا بكم في قناة سوبر AI ترندز وحلقة جديدة من سلسلة AI سبورتس. أنا دكتور مجدي سعيد، دكتوراه الذكاء الاصطناعي والجامعات الذكية، ومن بداية السلسلة وإحنا بنشوف إزاي الذكاء الاصطناعي بدأ يسيطر على الملاعب واللاعبين والمدربين والجماهير. لكن النهاردة هندخل إلى واحدة من أكثر المناطق حساسية في كرة القدم، التحكيم. لأن الحكم كان دايما رمز للسلطة البشرية داخل الملعب، إنسان يرى، يقرر ويتحمل المسؤولية. لكن التكنولوجيا الحديثة بدأت تغير ده بالكامل، تقنيات الفار، سيمي اوتوميتد اوفسايد، سمارت بول سيستمز، وأنظمة تراكنج ضخمة تحلل المباريات بدقة تتجاوز البشر. وفجأة السؤال لم يعد هل يساعد الاي اي الحكام، لكن هل سيستبدلهم اصلا؟ لو مهتم تعرف الاجابه، لايك، سبسكرايب، شير، وفعل زر الجرس. سيب رايك او استفسارك في الكومنت واكيد هنرد عليك. ويلا بينا نبدا رحله تكنولوجيه رياضيه جديده. زمان التحكيم كان يعتمد على عين البشر، لكن المشكله ان البشر يخطئون، خصوصا في المباريات السريعة جدا. لكن النهاردة أنظمة الاي اي الحديثة بدأت ترى ما لا يمكن للعين البشرية رؤيته. الكاميرات الحديثة تلتقط عشرات الزوايا المختلفة، وأنظمة التراكنج ترسم هيكل رقمي كامل للاعبين، بينما الكرة الذكية ترسل مئات الإشارات في الثانية الواحدة. يعني ببساطة النظام يعرف مكان الكرة ومكان اللاعب وزاوية الحركة في كل لحظة تقريبا. وده اللي سمح بتطوير تقنيات زي سيمي اوتوميتد اوفسايد، أنظمة تحدد حالات التسلل في ثواني قليلة جدا. لكن الصدمة إن التكنولوجيا أصبحت أسرع وأدق وأقل عاطفية من البشر. لكن إذا كانت الخوارزميات أكثر دقة، فهل يبقى للحكم البشري أي دور أصلا؟ تخيل معايا ملعب كامل مدار بالذكاء الاصطناعي، الكاميرات تراقب كل شيء، الميكروفونات تحلل الأصوات، والأنظمة الذكية تتخذ القرارات لحظيا. خطأ، تسلل، لمسة يد، احتساب وقت إضافي، بل وحتى تحليل السلوك العدواني للاعبين. وفجأة الحكم البشري قد يتحول إلى مجرد مراقب أو واجهة بشرية لنظام رقمي عملاق. لكن الحقيقة إن بعض التجارب بالفعل بدأت تقترب من هذا السيناريو. أنظمة AI حديثة تستطيع تحليل المباريات بالكامل، بل وتقدم قرارات تحكيمية دقيقة جدا. لكن المشكلة هنا إن كرة القدم ليست فقط قوانين، لكن مشاعر وضغط ولحظات إنسانية. وده يخلق سؤال مرعب جدا: هل يمكن للخوارزمية أن تفهم روح اللعبة؟ الحقيقة الغريبة إن جزء ضخم من سحر كرة القدم جاء دايما من الجدل، قرارات الحكم، الأخطاء، الغضب الجماهيري، المناقشات. لكن الذكاء الاصطناعي بيحاول إزالة كل ده، تحويل اللعبة إلى نظام دقيق جدا. لكن هنا تبدأ المفارقة المرعبة، لأن البشر ممكن يقولوا إنهم عايزين العدالة الكاملة، لكنهم أيضا يحبون العشوائية والدراما والأخطاء البشرية، لأنها جزء من القصة. تخيل معايا كرة قدم بدون أخطاء تحكيمية، بدون جدل، بدون لحظات غضب جماهيرية. هل ستبقى بنفس الإثارة ولا هتتحول إلى نظام رقمي بارد؟ لكن الأخطر إن الجماهير نفسها قد تبدأ في الثقة بالخوارزميات أكثر من البشر. من أخطر التحولات في عصر الاي اي إن البشر بدأوا يسلمون القرارات للخوارزميات، وده بيحصل في البنوك والطب والأمن، والنهاردة في الرياضة أيضا. لكن المشكلة إن أي نظام اي اي في النهاية تم تصميمه بواسطة بشر. يعني الخوارزمية نفسها قد تحمل تحيزات أو أخطاء أو حدود تقنية. لكن الفرق إن الناس قد تتوقف عن مناقشة القرار أصلا، لأن النظام قال كده. وده أخطر شيء ممكن يحصل، تحول الخوارزمية إلى سلطة مطلقة. وربما في المستقبل لن يكون السؤال هل الحكم أخطأ،
لكن هل نملك أصلا الحق في الاعتراض على قرارات ال AI؟ في المستقبل قد تختفي صافرة الحكم البشري، وقد تتحول الملاعب إلى أنظمة تدار بالكامل بالذكاء الاصطناعي. لكن السؤال الحقيقي ليس هل ستكون القرارات أدق، لكن هل ستظل اللعبة إنسانية؟ لأن كرة القدم لم تكن يوما مجرد قوانين، لكن مشاعر وجدل وفوضى بشرية. وربما في يوم ما لن يصرخ الجمهور في وجه الحكم، لكن في وجه الخوارزمية نفسها. لو مهتم تعرف أكتر، لايك، سبسكرايب، شير، وفعل زر الجرس. سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليك. كل روابط الحلقة مستنياكم في أول كومنت أو في البايو. ويلا بينا نشوف الحلقات الجاية والسابقة على يوتيوب. أشوفكم الحلقة الجاية، وخليك سابق، خليك AI.